Alhamdulillah, bismillah, tatima ديال les étapes. Comment utiliser les widgets. فنغادي نرجع le site, le menu démo, في la partie ديال les widgets. غادي ناخد كاكزامبل le tabs, فقط clic. عندي un aperçu ديال le widget tabs, يمكن لكم ديروا le test ديالو. Au cas où بغيت نانتيغري هاد le widget tabs في la page, عندنا le lien view source, un clic, ومن بعد عندي le code اللي خاصني نديرلو copier coller. قبل ما ندير copier coller غادي نرجع l'éditeur, وهنا بالنسبة للفيشي غادي نخدم به هو index غادي نجي لهنا هو index.html. نغمارك هو هذاك لو دوسيي اللي درنا تيليشارجمون ديالو في لي زيتاب، ولكن هنايا خليت فقط لي فيشي غادي نحتاجوهم. فهنا لو فيشي index.html في وسط منو 3 ليان. هنا لا لين 5 عندنا لو ليان ديال لو فيشي CSS اللي هو jQuery-ui.css، وكذلك عندنا لا لين 6 ان فيشي jQuery.js يعني ديال jQuery، ومن بعد عندنا لا لين 7 لو فيشي jQuery UI ديال يوزر انترفاس وهنايا .js. فهادو هما لي 3 فيشي اللي خاصنا باش يمكن نخدمو بلو jQuery يوزر انترفاس. هنا عندي دو فيت لو فيت فقط. فغادي نرجع هاد لا بارتي وليطا اللي بغينا نوصلو لها او الشيء اللي بغينا نوصلو ليه هو يكون عندنا هاد لو ويدجت اللي سميتو تابس في وسط لا باج. فحاليا شنو نديرو كوبي كولي لا لين 18 هاد لو ديف حتى لا لين 34 هنايا. بوطون دروا كوبي غادي نرجع غادي موافا بوطون دروا ومن بعد كولي في هاد المكان اونجستري ونمشي نتيستي ابيرسو فايرفوكس. وهنا ما عنديش لو ويدجت يتابليكا، علاش؟ حقاش فقط جبت لو كونتوني بلي كلاس ولكن ما جبتش لو سكريبت اللي عندي هنايا د لا فونكسيون. تتبدا هاد لو سكريبت يبدا بلا لين 10 ندير كوبي كولي حتى لا لين 14 يعني نفس لو برينسيپ. كونترول سي ومن بعد نجي لهنايا كونترول في، فقط جبت هاد لو سكريبت اللي عندنا هنايا اونجستري ونمشي ندير لو تيست. فهنا سي بون عندي لو ويدجت اللي هو تابس. غادي نفضل يعني قبل ما نكملو لي زيتاب غادي نفضل يكون عندي هنا اونغلي 1 اونغلي 2 اونغلي 3 هنايا باش يكون واضح هاد الاشياء. فغادي نرجع في هاد المكان هادو غادي نسميهم مثلا اونغلي 1 نفس لابيلاسيون ولكن غادي تكون اونغلي 2 وهنايا اونغلي 3. فهنا اونغلي 3 هنايا اونغلي 2 ونفس المسألة هنايا فقط غير باش يكون واضح هاد لو كونتوني اونغلي 1 دي بوين هذا اونغلي 2 وهنا اونغلي 3 لو كونتوني ديال اونغلي 3 اونجستري ونمشي ناكtualiser لا باج. هنا سي بون عندي لونغلي 1 وهنا لو كونتوني تيبدا باونغلي 1 اونغلي 2 كونتوني باونغلي 2 اونغلي 3 تيبدا هنايا باونغلي 3. فغادي نرجع بموفر غادي نفضل هاد لو كود ما يكونش هنايا. غادي نكري ان نوفو فيشي. فهنا فيشي نوفو غادي يكون دو تيب جافا سكريبت كريي. هنا غادي نونجستري قبل ما نكتب لو كود مثلا غادي نعطيه غير سكريبت يوي غير بهذا الشكل اونجستري هو هذا اللي عندي هنايا. ومن بعد غادي ندير لو ليان ديالو كونترول سي كونترول في هنا هو هذا F2 كونترول سي ومن بعد نجي لهنايا هو اللي غادي ندير فيه لو كود مثلا بحال الشكل اللي عندنا هنايا. فغادي اونجستري هنا غادي نفيرمي index.html غير باش يبان في هذا المكان. لو فيشي هو هذا وهنايا غادي نافاسي هذا لو سكريبت من هذه الجهه اونجستري وغادي نكتبو في هذا المكان في هذا لو فيشي اللي عندنا هنايا. فهنايا اول شيء دولار ومن بعد هنا غادي نديرو لو شارجمون عندنا دوكيومنت هذيك دوكيومنت من بعد لو شارجمون ان بتيت اسباس هنايا. اون فوا درنا لو شارجمون ديال لا باج او ديال لي زوبجي هنايا ديال النافيغاتور في هذا المكان. فغادي نرجعو غادي نكوبي هنا سمحوا لي غادي نكوبي هاد ليكريتور اللي عندي هنايا. فعندنا لو سيليكتور تابس وهذا وعندنا هنا لا بروبريتي تابس. فغادي نسيليكسيوني هاد لا لين كونترول سي ونجي غير في هذا المكان كونترول في وندير لو تيست اونجستري ونجي ناكtualiser لا باج هنايا. فهنا سي بون يعني هنايا اونغلي 1 اونغلي 2 اونغلي 3 في هذا المكان. فلا بغيت مازال ندخل دوطخ اوبسيون مثلا على لو ويدجت غادي نجي في هذا المكان ولاحظوا لا درت ان ديفيلمون هنا دو باج شنو عندي اون دوكيومونطاسيون. كليك هذا لو ليان ديال الدوكيومونطاسيون وهنا تندخلوا من دوكيومونطاسيون ديال لو تابس ويدجت. نفس لو برينسيپ في كاع لي ويدجت او في كاع لي زيفي لي انتراكسيون الى غير ذلك. فهنايا عندنا بعض الاشياء اللي خاصه بهذا لو ويدجت
tabs هنايا le quick nav on a des options des méthodes des événements on met des extensions ملي تنقولوا options بما بحال قلتو تنتحكموا في الويدجت d'une façon générale les méthodes تنتحكموا في les éléments مثلا ديال le widget les événements يعني les événements اللي تنديروا بلا سوري ولا غير ذلك هنا كاين d'autres options مثلا les extensions غادي ناخذ كاكزومبل بالنسبه لي زوبسيون هنايا اكتيف ومن بعد هنايا ديزاكتيفي فمثلا بغيت اون فوا هنا قبل ما نكليكي على اكتيف بغيت اون فوا مثلا اكtualiser لا باج لونغلي اللي يكون اكتيفي كمثال يكون هو هذا لونغلي 2 هنا باغ ديفو تيكون لونغلي 1 يعني دون فاسون لوجيك ولكن لا بغيت 2 فغادي نستعملوا هنايا هاد لوبسيون اللي هي اكتيف فقط كليك عندي لو نون ديال لوبسيون اكتيف ولاحظوا لو تيب هنايا تعطينا لانفورماسيون هنا غادي تكون اما بوليان يعني غتكون اما ترو ولا فولس ولا مثلا لا فالور اللي تتقبلها هاد لوبسيون اكتيف غتكون انتيجر بمعنى غتكون اما 0 1 2 3 الى غير ذلك وهنا تعطينا لا فالور بار ديفو اللي تتقبل او لا فالور بار ديفو ديال هاد لوبسيون اللي هي اكتيف هنا تعطينا ان اكزومبل ديال ليكريتور كذلك في هذا المكان فمثلا بغيت اون فوا ندير لو شارجمون ديال لا باج يكون لونغلي اكتيفي هو لونغلي 1 اون ريمارك ملي تنقول لونغلي 1 ماشي هو هذا هنا في الجافا سكريبت تندوي مثلا هذا لو بروميير اونغلي هو 0 هذا لو 1 هذا لو 2 فتمشي بحال هكا 0 1 ومن بعد 2 فانا بغيت بالشارجمون يكون لو دوزيام اونغلي هو اللي اكتيف فغادي ندير كوبي كولي هنايا هاد لا لين كامله اللي عندي في هذا المكان او سمحوا لي غادي نكوبي فقط هاد اكتيف هاد لي زاكولات اكتيف دو بوين لو 1 ومن بعد فيرميتور داكولات بوطون دروا كوبيي نمشيو لو كود وغادي نكوليها غير في هاد المكان هنايا فا اونجستري وندير لو تيست نرجع هنايا غادي ناكtualiser وهنايا لا بديتو البال شنو هو لونغلي اللي اكتيف هو اونغلي 2 غادي نهز لونغلي 1 وغادي نعاود ناكtualiser لا باج وهنا ديريكتومون تي اكتيفي لونغلي 2 هنايا هذا هو لو رول ديال هاد لوبسيون اللي هي اكتيف اللي عندي هنا اوتر اكزومبل مثلا انا بغيت نديزاكتيفي ان اونغلي فهنايا غادي نرجع مثلا ديزيبل هنايا فنفس لو برينسيپ هنايا عندنا لو نون ديال لوبسيون فهاد لوبسيون اما تكون بوليان كيما هنايا عندنا في هاد لابارتي هنا enable or disable all tabs هنا انا مشيت درت مثلا true فغادي يديزاكتيفي كاع هادوك لي زونغلي او مثلا يمكن لي لانفورماسيون اللي بغينا ندخل في ديزيبل تكون دون فاسون ان طابلو مثلا 1 0 الى غير ذلك كما عندنا في هذا المكان فغادي نبداو لا بارتي ديال بوليان هنايا ليكريتور ندير دائما كوبي كولي غادي ندير هذه كامله بحال هكا او سمحوا لي غير هذه اللي عندي هنايا كوبيي نجي هذا المكان غادي نحتفظ بهذوك كونترول في وهنا اول شيء ما غاديش نخدم انتيجر غادي نقول له مثلا غادي نرجع لهنا نشوف لا فالور بار ديفو لا فالور هي فولس هنايا فغادي نقول له مثلا ترو نبدلها غير بحال هكا اونجستري ونمشي ناكtualiser لا باج فلا درتو البال شنو وقع كاع لي زونغلي ديزاكتيفاهم ما بقاوش خدامين واخا ندير لو كليك اوكان افي هنايا فهذا هو لانفورماسيون ديال هنايا الا قلنا مثلا مشيت درت ترو انه تي ديزاكتيفي كاع لي زونغلي غادي نرجع فولس والفولس هي بار ديفو يعني بلا ما نكتب له فولس هنا هي لوبسيون بار ديفو هنا سي بون رديتو البال هي لوبسيون بار ديفو هنايا وكو بغيت نديزاكتيفي فقط ان اونغلي مثلا بغيت نديزاكتيفي هاد لونغلي ان اللي عندي هنايا ليكريتور هنا غادي نخدمو بلي طابلو كما كاتبين الراي في هاد المكان وعاطينا هنايا ليكريتور هاد ليكريتور هنايا مثلا غادي نديزاكتيفيو لو بروميير اونغلي وغادي نديزاكتيفيو لو تروازيام اونغلي هنايا ليكريتور غادي تكون بحال هكا غادي نكوبي غير هاد الاشياء كونترول سي ونجي لهنايا كونترول في ما غاديش نحتاج هاد لو 2 ما بغيتش ناكتيفي لو تروازيام اونغلي فقط لو بروميير اونغلي قلنا مثلا الحساب تيبدا ب 0 1 2 3 الى غير ذلك اونجستري ونجي ناكtualiser ونرديتو البال لو بروميير اونغلي بمعنى لو 0 ديزاكتيفا واخا ندير ان كليك اوكان افي اونغلي 2 عندي 2
onglet 3 هنا c'est bon ولكن لا كليكيت على onglet 1 aucun effet. هادو لو برانسيپ ديال مثلا هاد لي زوبسيون اللي عندنا هنايا ففقط ندير ان كليك ومن بعد مثلا كليكي على اكتيف اون فوا درت لو كليك على اكتيف تنشوف لو تيب يعني لانفورماسيون اللي تندخلها مثلا فوس هاد لوبسيون لو تيب بوليان تنقولوا بوليان بمعنى ترو ولا فولس ولا انتيجر مثلا 0 1 2 3 حتى 9 هنايا. فهذا بالنسبه لي زاكتيف. ان اوتر اكزومبل غادي نرجع هاد لو طابلو وغندخل لي ميثود هنايا كاكزرسيس. بغيت مثلا غادي نكري دو بوطون بغيت من كليك على لو بوطون ناكتيفي لونغلي 1 ومن بعد لو بوطون اي ديزاكتيفي لونغلي 1. قبل غادي نرجع لهنايا هادو غادي ندير ان بتي كومونتير بحال هكا غادي نونجستري نمشي لا بارتي HTML وناجوتي دو بوطون هنايا فهاد المكان يكونوا خارج هاد الديف ديال تابس اللي كاينه هنايا. فلا باليز بوطون يعني لا باليز ديال HTML5 fermeture ديال البوطون غادي نقول ليه مثلا activer onglet 1. on devrait copier coller un deuxième bouton ديال désactiver onglet 1 وهنا مثلا غادي يكون ان ID اللي activé وهنايا مثلا الايدي غادي يكون بهذا الشكل désactive. ندير copier coller ديال الكلمه enregistré غادي نشوفها لا بارتي HTML هنا سي بون. هنايا علاش ما بقاش هذاك يعني لي في اللي كاين هنايا حقاش درت ان كومونتير هاد لا بارتي اللي كاينه هنايا. فهنا سي بون غادي نرجع لا باج HTML بغيت مثلا من كليكي على اكتيفي ديزاكتيفي لونغلي 1 هي هذيك بغيت لا كليكيت على اكتيفي كليكيت على البوطون ديزاكتيفي ديزاكتيفي هاد لونغلي 1. غادي نمشي هاد بموافق غادي ندير هذا خاصو لابد يكون بحال هكا اونجستري نرجع لهنايا فسي بون ولكن خاصني نحيد هذا اللي كاين هنايا هاد لانفورماسيون بارامتر اونجستري. فاول شيء غادي يكون ايتا نورمال فقط عندنا هاد لو ويدجيت يعني خدام بشكل عادي مزيان ومن بعد بغينا نخدمو بهاد لي بوطون هنايا. فليكريتور غتكون بهاد الشكل غادي نرجع هنايا غادي نقول ليه مثلا غادي نبداو بلو بوطون ديزاكتيفي هو الاول. فدولها غادي يكون ان بتي سيليكتور غادي نسيبليو لايدي او ديال البوطون ديزاكتيفي فهنا لو دياز ديزاكتيفي وليفينمون كليك اون فوا نكليكيو هنايا ومن بعد لو كود غادي يكون بهذا الشكل. فغادي نرجع لو سيت غير في هذا المكان وفي لابارتي ديال لي ميثود هنايا. فلا بغينا ديزاكتيفي بمعنى ديزيبل فهنايا كليك وهنا هنا ليكريتور نفس المساله تنشوفها لي زانفورماسيون في هذا المكان ومن بعد هنايا تندير كوبي كولي وغادي نخدمو بهاد الاشياء كونترول سي. لاحظوا هنا شنو عاطين ديزيبل وعاطين لاندكس بمعنى لونغلي اللي بغينا نديرو مثلا ديزاكتيفيو ليكريتور تكون بهذا الشكل. سمحوا لي فغادي ناخذ هاد لا لين اللي عندي هنايا كوبيي ومن بعد نمشي ندير موافق وين فوا درنا لو كليك على هاد ديزاكتيفي غادي ناكتيفيو ديزاكتيفيو لو بروميير اونغلي بمعنى غادي يكون زيرو بحال هكا. هنا بالنسبه سيليكتور شنو غادي يكون غادي نرجع دائما هنايا ندير سيليكتور تابس. فهنا شنو تيقصدوا بهاد لو سيليكتور هنايا غادي نرجع ندير موافق غادي نرجع لا بارتي كود سورس تيقصدوا به وهاد لو تابس اللي عندي هنايا ديال لو ويدجيت كامل. فهذا هو المقصود بهاد سيليكتور في هاد ليكزامبل. فهنايا غادي نكوبيه غير من هاد المكان كونترول سي ومن بعد كونترول في اونجستري غادي ندير لو تيست نمشي نشوف واش ديزاكتيفا غادي actualiser. لاحظوا اون فوا غادي نكليكي على activer او سمحوا غادي نكليكي على désactiver ديزاكتيفا لو بروميير اونغلي بقى لو رول ديال البوطون activer هنايا. غادي نرجع ندير موافق نكوبي غير هاد لي لين هنا في بلاصه ديزاكتيفي غادي يكون activer ولكن غادي نخدمو هنايا بلا ميثود ماشي ديزيبل ولكن enable. فغادي نرجع هنايا دائما ومن بعد كوبي كولي تقريبا نفس المثال حتى هي تستخدم بلاندكس وتندخل الاندكس هنايا غادي ندير كوبي كولي غير لو نون ديال لا ميثود ومن بعد غادي نكوبيها غير في هذا المكان سي بون هنايا. فاونجستري ونمشي ناكtualiser لا باج. فاكتيفي هنا ديجا اكتيفي كليك على ديزاكتيفي ديزاكتيفي وكاو كليك اوكان افي ومن بعد تنكليكي على البوطون اكتيفي اكتيفي لونغلي مثلا
فهذا هو لو رول ديال هاد لي زوبسيون اللي عندنا هنايا ولي ميثود بلوس لي زيفينمون. فقط تنشوف لا دوكيومونطاسيون، تنكليكي على لو نون ديال لوبسيون او ديال لا ميثود ولا ليفينمون ولا ليكستنسيون، ومن بعد تنشوف لو تيب كما شفنا قبيلات مثلا اكتيف، تنشوف لو تيب اللي عندي هنايا، تناخذ ليكزومبل ومن بعد تنابليكيه.